رحمة. أنا أقبل هذه الملاحظة من ناس بعيدين، أما ناس يعرفوني فيعرفون أن ممارستي هي مو أكثر من حصانة باتجاه تكوين حصانة جديدة إضافة إلى الحصانة المبدئية. أنا كل حياتي اللي يصير بعثي عنده حصانة، عنده حصانة بقد حصانة عمر بن الخطاب. اللي يصير بعثي حقيقة بعثي هيجي يقوم ويشوف بضميره ومو بعيونه. لأن نقلب الأمور، شنو حصانة؟ منين نفتش عن حصانة؟ هو الحزب ليش قليل إيمانه، قليل مبدئيته؟ حصانة، ندور حصانة ليش؟ ايش بلانا؟ يعني هذا واحد ما يثبت على نفسه اللي يفوت له بتفكير؟ يلا يثبت على نفسه، مستعد أظل عندي حصانة، أدز هسه أي واحد من هالأرجاء. يعني هالأمور لن الممارسة الدينية أنا ما أخليها تدخل بالتقييم. تقييم بموجب هذه المبادئ. هذا يعني ما يصير الأمور تأخذ تفاصيل إنه يشرب وما يشرب وذاك ما أدري شنو. يعني منو قال إنه اللي يشرب صفة حميدة ومنو قال إنه صفة ذميمة؟ يعني مو شغلتنا هذه، احنا نجي ندخل بهذه الأمور. احنا نقول كل تصرف يؤذي الحزب صفة ذميمة.